يا عيون مليانة دموع، يا قلوب مليانة جراح، ويا عيون مليانة دموع، يا حزن بإصرار وباح في قلب صابر موجوع، يا حزن بإصرار وباح في قلب صابر موجوع، يا قلوب مليانة جراح، ويا عيون مليانة دموع، يا قلوب مليانة جراح، ويا عيون مليانة دموع، يا حزن بإصرار وباح في قلب صابر موجوع، يا حزن بإصرار وباح في قلب صابر موجوع، في قلب صابر موجوع. الليل لازم له صباح والغربة نهايتها رجوع، الليل لازم له صباح والغربة نهايتها رجوع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا دموع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا دموع. الليل لازم له صباح والغربة نهايتها رجوع، الليل لازم له صباح والغربة نهايتها رجوع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا دموع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا صباح والغربة نهايتها رجوع، الليل لازم له صباح والغربة نهايتها رجوع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا دموع، يا دنيا يكفينا نواح، يا دنيا يكفينا دموع. يا دنيا لحظة سماح تعوض العمر اللي يضيع، يا دنيا لحظة سماح تعوض العمر اللي يضيع، تعوض العمر اللي يضيع. يا اخي الزمان اللي رانا عايشين فيه، F2 في براقي ب 3 ملايين للشهر، c'est pas possible. رؤوف، مدير طلب منك الملف اللي عطاه لك، لا راه واجد ديه له يسحبه. يا رؤوف راني نهضر معاك، قيمنا شويه، جاوبنا يا خويا. راني نسمع، الملف راه واجد دوك نديه له. واش بيك هكذا خويا رؤوف؟ واش بيك مقلق هكذا وتقلق في روحك؟ يا اخي سكنه قلت لي باللي رجليت امورك مرضيال. لا سامح لي يا رؤوف، تكمل هكذا تمرض وتمرض انا معاك. ما حل عليك يا رؤوف. يا مساء الخير يا جارتي. مساء الخير. عملت شويه مسكوتشو قلت نجي نشرب معاك القهوه. جوزي مرحبا بك. يسلمك. راكي وحدك؟ راني وحدي. ايه وبنتك؟ هاي في الخدمه كما تعرفي. الله يعاونها ان شاء الله. هذاك زواج تاعها كيفاه وين وصل؟ اه يا لويزا ما تفكرينيش. على بالك راه مع هذيك الدار المحانه تاع l'AADL، خلص la première tranche مازال la deuxième. وعلاش عنده الضيق في الدار؟ استني لويزا نروح نجيب لك قهوه ونجي. لويزا ماشي الضيق اللي عندهم في الدار، حب يعمل دارو وحده هذا ما كان. انا نخمم على بنتك واش خصها؟ الزين، ظرافه، القد، طول وعرض، ويا تخدم عندها دراهم. ها؟ على من ترضى mon ami؟ حتى. حتى رؤوف ما عنده ما خصو كي السبع. ما قلناش بصح ما عنده والو. والله غير يمرمدها لك ولا راح يسكنها. واش حبيتي تقصدي؟ راني قاصده والو، راني قاصده برك عينيك لهم لك مغلوقين، حبيت نحلهم لك. شوفي لويزا، انتي نهار زوجتي مليكة وسليمه وناجيه، انا ما دخلت روحي فيك ولا في الرجال اللي خيرتيهم لهم. مالا s'il te plaît. ما قلنا والو. انا اسمعي، انا بنتك، انا حبيت لها راجل يكون عنده مرفه هكا تستنفع انت وتستنفع بنتك، طومو ما جيتش انا نقراج عليها، فهمتي؟ معليش، انتي زوجتي بناتك مع رجال مرفهين، انا بنتي خدات واحد زوالي والرزق من عند الله. سبحانه. نوض بنتك ركب. اقعدي تشربي قهوة لويزا. حيتيني القسطو. تفضل. السلام عليكم. سلام. الملف اللي طلبته مني راني وجدته. بارك الله فيك. شكرا، يعطيك الصحة. فاروق كول وليدي كول، ما تحشمش، راك في داركم. خالتي فاطمة، انا الماكلة نفرعك surtout كي تكون قدامي. بصحتك يا وليدي بصحتك. جيت رؤوف على سلامتك، جيت بكري اليوم ماشي من عوايدك. اليوم خرجت بكري. واش نسيبي العزيز؟ على حسب ما راني نشوف على قاسم الشهرية معانا 15 يوم هنا و15 يوم لهيك. واش بك يا ولد؟ واش راك تهدر؟ ما راني نهدر والو، راني نهدر غير الصح وهذا ما كان. ما ديرش عليا. صلاة يا رب. لا لا وليدي ما ديرش عليا، هاك تعرفوا. وش بك يا وليدي؟ هذه هضره يهضروها الناس مع نسيبهم؟ كيفاش حبيتيني نهضر معاه؟ ما بغاش يفهم. اليوم غدوه، اليوم غدوه، اليوم دا الدرس من عندي وهذا ما كان. انا عندي la pression تاع الخدمة تكفيني، انا غير ندخل للدار ونشوفو قدامي يضربني الجن. يا وليدي هذا رجل اختك، هو نحوسوه ولا كيفاه؟ ما قلتلكش حوزيه، يحكم دارو. وزيد حتى انا عندي la pression تاع نسابي بركات. اتهدن اتهدن يا وليدي اتهدن، ربي يهديك ان شاء الله. امين امين ان شاء الله. هذا انتي السلامة يا وليدي. عمري يا عمري، واش بك؟ راني نشوف فيك زحفانة. شني زحفانة؟ شوفي يما، ولا فاروق كل ما يجي تقولوا له زوج كلمات هكذاك حتى انا ما نوليش نجي لهنا. على راجلي ما نحبش. لا لا يما. ما تزيديليش، روحي للبيت، انا نروح نكمل شغلي ومن بعد نجي. مرحبا بكم. استدعيتكم اليوم في أمر مهم. غير خير سيد المدير. أنتم هما الممثلين العمال نتاع هاد الشركة، وأنا نعتبركم الشريك الاجتماعي اللي نتقاسم معاه الربح والخسارة. العمال يثيقوا فينا وحنا ما نحبوا غير الخير لهاد الشركة. يعطيكم الصحة. الموضوع نتاعنا اليوم خاص عن الأزمة الاقتصادية اللي قاست كل الشركات وبالأخص الشركة نتاعنا، ولهذا يلزم تفكروا معي باش نسلك الشركة نتاعنا ونخرجها من الأزمة الاقتصادية اللي راهي قايستها. ما تنساوش بلي هاد الشركة راهي منبع رزقنا ومستقبل أولادنا. على حساب كلامك نبدا في compression de personnel وهكذا راح نقصوا بزاف خدامين. أنا ما قلتش هكذا. إذا قدرنا نحافظوا على الإنتاج ونكثروا يعني بكثرة، كذلك نحافظوا على العمال. هذه خليها لي يا سيدي المدير. و les primes و les rappels راح يحبسوا، وهذا الشيء راح يزيد ياثر على العمال. لازم العمال يفهموا باللي رانا في أزمة، والدور نتاعكم انتم تفهموهم باش يكثروا الإنتاج. حب يقول سياسة التقشف نطبقوها في كل شيء. لو كان كل واحد يقوم بخدمته كما يلزم ويخدم في الاختصاص نتاعو، الأزمة ما تقيسناش إن شاء الله. روح حل الباب. عسلامة جدو. شكون جا؟ واش راك يا وليدي؟ لاباس؟ مع من جيت؟ مع يما. جدو بغيت نقول لك حاجة. إيه؟ يما ماهيش كاع مليحة. وعلاش كيش ما صرا؟ يا ودي ما صرا والو. رؤوف قال زوج كلمات لراجلها زحفت، قالت كل ما يجي راجلي راكو تحشموا فيه، انايا من اليوم ما نزيدش نجي. هذه هي. انا داري مفتوحة دائما، اللي حب يجي اهلا وسهلا به، واللي حب يروح ربي يساعده. يعطيك الصحة يا بابا. ايه هذا واش نستاهل من عندكم. شوف هكذا يا يما، هكذا تديروا فيا. ايه سمعتوا واش يقول جدك؟ هذه مليحة. واش بيه يا راجل؟ علاش تهضر مع بنتك هكذا؟ درك دير في خاطرها وتقول بابا راه يحاوس فيا. يا مرا دوك انا وين رايح نحط براسي؟ مع المشكل تاع رؤوف ولا معاها هي؟ على واش بيه رؤوف؟ يا اخي هدرنا وتكلمنا. رؤوف ما راهش تمسخر بنت الناس، راه ناوي الخير. راه ناوي الخير، ما يخليش بنت الناس معلقه بلا زواج مدة عامين. رؤوف علاش راك تهضر معايا هكذا؟ كش ما كاين؟ ما كان والو، انا ديما رانيش مليح وهذا ما كان. Ah bon؟ معناتها انا راني في الربح. Il faut voir la pression اللي عايشه فيها، يما من جيه، الجيران، وانت معاك ما بان والو. ديري فيا الثقة ورقدي على زوج ودنيك، بربي ان شاء الله تفرح. وعلاش راكي تضحكي؟ علاش انا راني نتمسخر بيك؟ شوف انا هاد الهضرة سمعتها 1000 خطره وراني صابره فوق طاقتي. دير مليح في بالك بلي نوكا ما كنتش نحبك، ça fait longtemps ملي خليتك. غزي الشيطان، انا ما رانيش نتمسخر بيك، ونحي الوسواس من بالك، وعدتك غير الزواج اللي نتزوجوا ان شاء الله ونسكنوا تحت سقف واحد، فهمتي ولا لا؟ لا انا ما رانيش نلعب وما نحبكش تزيدي تعاودي لي هاد الهضرة هادي، d'accord؟ مساء الخير ماما. مساء الخير بنتي. شفتك ال sachet؟ هاد واحد زوج طرف تاع قماش عجبوني، شوفيهم. شبان بصح لازم دوق توجدي خياطة باش تبداي توجدي جهازك، العرس ما بقالوش. كيفاش العرس ما بقالوش؟ يا اخي حنا متفاهمين بلي توجد la DL باش نتزوجوا. خلاص ديك الهضرة ولات ما تنفعش، باباك وهضر مع باباه وتفاهموا على موعد العرس، ولازم يسكن عندنا، لازم باش نسكتوا الناس يا بنتي. هذا ما يهمك، يهمك غير الناس. اسمعي، انا حياتي ماشي الناس هما اللي يتحكموا فيها، واذا راكي دايرة في بالك بلي الناس هادو راكي حتسكتيهم بواش حتروحي ديري، ما حتعطي لهم occasion باش يحكوا على بنتك العزيزة بلي تزوجت مع السيد وجبتو تسكنوا هنا في دارهم. عجبك الحال؟ واش راكي تحبي؟ يا ربي يا ربي، الطفلة هادي راهي راح تهبلني. يا وليدي هذه الايامات راني نشوف فيك غير مقلق، واش بيك؟ نتوما اللي قلقتوني. علاش؟ كيفاش تدبروا بلا ما تشاوروني؟ يا وليدي ما دبرنا ما والو، نسيبك بابات امل حكم باباك وقال له كيفاش يا الحاج بطيتو على رفوض الطفلة، قالوا يلا يا هك يا هك. كيفاش يا هك يا هك؟ يا ترفدوها يا تخلوا الطفلة تروح في حالها. وبابا واش قال؟ واش تحب يقول باباك؟ استحمل سيبو اقبل. تسمى نتوما راكو حاسبيني الدراري تدبروا كيما تحبوا. شوف رؤوف، حنا قلنا بلي هذا البيت تاع خوك سيد علي، انت نفرغوها لك، انت تسكن هنايا وخوك يروح للصالون، فهمت؟ ولا كيما قال نسيبك يجي يسكن عندي حتى يفرج عليه ربي. غير هذه اللي ما تصراش. انا نتقلق من نسيبي وحبيتيني نروح نسكن عند نسابي. يا وليدي رانا في مصلحة الطفلة، ما تخليش الناس تهضر علينا. ها قول يهمنا انت ما تكونش اناني بعدا. ماشي انا اللي اناني، بابا هو اللي اناني. ما كانش يعرف واش معناتها المسؤولية. لو كان دارنا التاويل كي حنا كي الناس ما وصلنا لهاد الحالة هادي. راكي تسمعي ولا لا؟ لا برافو برافو على وليدي. هكذا يا رؤوف كبرت واللي تعرف وتحكم على باباك اللي اناني. شفت؟ نسيت يا وليدي باللي انا ربيتك، كبرتك، قريتك، واليوم تلومني انا اناني؟ فاش انا اناني؟ انا ما درتلكش التاويل. تعرف هو شنو هو التاويل؟ أنا التاويل كي قريتك، كي ربيتك، كي خليتك بصحتك. والتاويل تاعك انت المادة. منين حبيتني نجيب لك المادة؟ نروح نسرق، نروح نترافيكي، فهمني؟ هيا جاوبني، فهمني. سكت خاطر ما عندكش واش تجاوب. تحكم على باباك يا صحيت يا وليدي، عندي ما ربيت. ما تديش عليه معمر، ولا غير قلبو بيض. معمر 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 وجبني وجبني معمر وجبني. هي معمر واش حاب يدير فينا يا معمر وجبني معمر معمر وجبني وجبني معمر. بابا واش به؟ بابا خوك زعف. شفتو كاع؟ اصل هذوك نعيط لهم بس ما تخافوش. خافوا. الو سيد علي، وراك يا خويا، وراك على كيفاه؟ اروح عليك مصطفى خف. وشنو؟ وديتو واش صرا لبابا؟ لا لا والو والو، ما كان والو، اروح راني جاي، ما تقلقش راني جاي، ما تقلقوش راني جاي صح. واش صرا يما؟ واش صرا؟ شفتي وليدي واش صرا لباباك؟ ها شوف لو كان كاش ما يصرالو والله ماني سامحك. ما يصرى والو لعن الشيطان، ما تفوليش للشر. واش دكتورة خير ان شاء الله؟ راهو تحت المراقبة، ادعيوا له بالشفاء برك. وعلاش حالته خطيرة؟ إيه ما تنساش باللي باباك كبير في السن وسكتة قلبية كيما هذه حاجة ماهيش سهلة. دكتور عمره ما مرض من قلبه. يا الحاجة ماشي شرط يمرض بقلبه، شوية برك تاع زعاف تقدر تجيه نوبه قلبية. المهم تهلاو فيه. ما تخممش، رانا هنا نقوموا بالواجب تاعنا، وانتم اليوم ما تقدروش تشوفوه، روحوا لداركم تروحوا، غدوه ان شاء الله ربي يعمل تاويل. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيك الصحة دكتور. يسلمك. خير ما جابك لويزا. غير الخير، كل ما تجي لويزا يجي الخير ان شاء الله. واحد حب يتزوج، هذا قال يشوف لي المرأة تكون شابة هكا، طفلة شابة. أنا خممت عليك، لأن عنده الخير، الله يبارك، عنده هنايا وعنده دار في فرنسا. شوفي دوك هذا بلا طوموبيلات les villas ثموت البلاد، لا كسب نص تاع الجزائر. واش تقولي؟ شحال في عمره؟ شحال في عمره؟ هكا واحد 55 أو 60، هذا ما كان. هذا ما كان. هذا ما كان. ايه. واش يدير هو؟ Bonne santé. واش تقولي يا اختي؟ لويزا انا بنتي ماهيش للبيع، سمعتي؟ وما رانيش مهبوله نزوج بنتي مع راجل شايب في عود باباها. 55 60 شايب كبير. انت ما شفتش الاخر واقيلا. واقيلا نسيتي شحال في عمرها بنتي، راهي بنتو هذيك لويزا. وانت تشوفي الاعمار، شوفي واش يسعى، شوفي واش عنده. لا لا اسمحي لي اسمحي لي، ما تجيش دوق انت تدبري عليا. انا ما ندبرش. شوفي لويزا الجيران كامل يسكنوا معانا، غير انت اللي راكي داخله خارجه عليا. انا بالله وبالشرع عفيني. انا حبيت لك الخير، قلت باش يدوه واحد اخرين تديه دي خير مع بنتك. ها وليك واش شوفي ادخل ما ندخلش انايا في الامور نتاعك الداخلية. لويزا صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. شدي سابعك. يا ايه بنتي صغيرة بزاف، راهي كي الوريده، راكي تسمعي؟ هذاك بابا سيدها. يا ايه ولا عاودت الكلمة. صباح الخير الحاج. صباح الخير يا بنتي. راك مليح اليوم الحمد لله، راك عقبت مرحلة الخطر. الله يكثر خيرك بنتي. أنا ما عملت غير واجبي الحاج، بصح أنت ماذا بك تبعد على الزعاف كامل، ولا راك تتكيف حبسو، هذه في مصلحة صحتك. يكون خير خاطرك بنتي، والله يحفظك إن شاء الله. آمين يا رب. لاباس عليك الحاج. الله يسلمك.